وابي قال حدثنا عبد الله بن صداع الهاشمي قال حدثنا عبد الاعلى عن هشام بن عروه عن ابي عمر بن ابي سلمه رضي الله عنه انه دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده طعام قال ادعو يا بني فسم الله. عمر بن ابي سلمه لا بس سلمان بن سلمه بفتحتين عمر لا توقف لا حضرت ام سلمه جوه دا پیغمبر علیہ السلام پر کټی کې وته دا ابو سلمہ په نکاح کې ام سلمہ نبی الله تعالی وفات رسول الله مبارک په نکاح کې وانه دا عمر د حضور پاک د بیبي پر کټی کې وته دي داخل په نبی علیہ السلام عنده طعام ما شمو علیہ السلام ته طعام قال ابن يا بني ديشا اي بچولیا بني تصديق ابن بسم الله الله نمبلا وكل بيمينك فخلاص ورانك وكل مما يليك تم زيد علينا ورسولنا عذاب وطا جو خدا کے طعام ته باندې دې کې وته دیم سره معشوم سره خواهر کا ولله معشومان نه کړه وته او بل پردي بچی ته بونه یو لفظ بچوړي یا بچي دا ویل حقیقتا نشي او بل الله بسم الله بسم الله یا بسم الله الرحمن الرحیم حدیث کے بعد چې کله بسم الله او شیطان خوراک نه او چې بسم الله نه شیطان سره خوراک کوي نو دوه نقصان شي یو خوراک دی به برکت جدا بخلاصيږي بل نجس شیطان ظالم کو په نجاست ضروري بوته نجس یې کړه خراب یې کړه دا صلاحي نه نجس کېږي ملګرا هغه حکم باندې وکول به یمینه په خلاص نه باندې نو تیر شي وی ښا چې ګس تاسو باندې او اسمان دې غیر خلاص خوراک کړي وکول مما یې دې بل دا نه خوراک نه البته علماء دي دا بل نه سمکیږي بیا خوري شي او یو نوع قرآنی نو دا بل مخنه بل سره کوم متعدد انواع یلی دي سیمان دي نو دي او یو شی تاسو ته دا بل مخنه دي بیا رشته شي دا آزاد وقد روي عن هشام بن عروه هشام بن عبد الله مخي هشام بن عبد عن أبيه عن عمر أو ضد هشام أبو وجه سعدين عن رجل من مدينة عن عمر بن ابي سلمة وقد اختلف أصحاب هشام بن عروة رواية الحديث के अगस्त هشام شاگردان دا اختلاف کی اختلاف کی آیا هشام استاد دا لا وله او کنا ابو وجه عن رجل دو کسان ابو وجه سعدين بن يزيد بن عبيد وقصي جمعنا سے وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا العلاء بن الفضل بن عبد الملك بن ابي سبية ابو الحسين قال حدثني عبيد الله بن عاشر عن ابي عكراش بن ضيف رضي الله عنه قال بعثني مره حديث يمكن لما تبلينا بعثني كل كما رب مرة بن عبيد فصدقات المعلوم قالوا النبي السلام صدقات الزكاة يا صدقة الزكاة سجيب إلى حضور الباقي يوصل فقد تدور النبي السلام ديني منورنا ووجدته من موسى عليه السلام جالسا بين المهاجرين والأنصار قال ثم أخذ بيدي لما ناسيوني وأمر فتاة أصيبت به مسألة لا سيود دين إلى وجهها فانطلق النبي إلى بيت أم سلمة قلت فقال هل من طعام أو كتبت لي ولي فقل ذات حجاب نمحك خبري دي ما قضى النبي عن خلف القرون ذات يد لما اختلفوا بردنا وودينا راتني شبجتنا يوم تكاسا كثيرة السرير ما تقول مكديرا سرير والوثر لمحرق كليه المكين فأقبلنا متوجه ناكل منها فخبرت بيدي في نواحيها ما شكر وكفلاس بل ما تراه لكاسا كان يوم نقول كلام او اكلوا النبي السلام من بين يديه المقنا لو ما اكل شكر وركو نزول الفاسد يركو فقبل قص لا دما خيلا وقد ذاتك في خير على ورد كنا فقص لا دما فقبل قبل الكفلاس المبارك يزال في يدينا زمان ثم قال يا عائشة كل من موضع واحد وليس فإنه طعام واحد اليوم يوم كل ما خيال يخرج ثم ودينا بالدفن في يوكاسا في الوان تبر أقسام الدولة مختلف أو رتب مطلوب تبر ضرورة شك وبين الله وجعلت آكل مما أعملك أما خير من حوله أو جولات لنظام في الدولة كان بيهود أنا حول كلام دبل بما تسوي بما تبي إكراج كل من حيث شئت فإنه غير لفظ واحد لا يوم معنا يوم معنا لو قبل نوع الصوت دبل نظام الاشتيش ثم ودينا بماء مبرر للشيء فغسل الرسول صلى الله عليه وسلم بيديه داخل من ومسح ببلد كفيه او غير دوار من لمح مبارك وذراعين وبصر ضاحكا
وقال يا عائشة هذا الوضوء مما غيرت لنا كم بقول مغير شيء وبقلي شيء لا غير دستان namun dia tawaddu mimma ghayyarat lana masalah berarti sabar kawan beliau jawab mutaku dari itu butuh merati lugawi la fi tawlawi dan هذا حديث غريب وجد غرابته في جلالة إلا من حديث العلاء بن الفضل وقد تفرد أو تفرد للعلاء فالحديث في الحديث قصة والبسيشة وبه قال حدثنا أبو بكر محمد بن عمر قال حدثنا وكيع قال حدثنا هشام الدستوائي عن بدر بن ميسرة العقيلي عن عبد الله بن عبيد عن من عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل أحدكم طعاما فليقل بسم الله وآية برکت بکی پیداشی بسم الله وآية شیطان اثر اکل نگئی بسم الله وآية شیطان نجاست بنا بردئی بین نشیہ گئی یباول کی پلے قل بسم الله فی اوله وآخره رسل وآية وبهذا لسان عائشة قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأكل طعاما في ستة من أصحابه وجاء يوالي فأكله بلقمتين فطعمه بإخلاص وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أرى أنه لو سماك بسم الله لكفاكم كل وكافي شبيه boleh barakat berbeda seyo dari tanah ya syaitan akan nukul syaitan akan luki syaitan yang bersalah beri ada hadithun hasanun tadiu bahwa majah fikarahiat itu tadi ispamatera wa balas kiri wa amriti naqwal walili lah sepul ispamatera wa lazu bisa boleh mana leda ba muzi haywanat tadi magarani juga kyona lagi dan dari setting awalnya muzi haywanat masih tidak pasti lagi kan والبديشة وبه قال حدثنا أحمد بن مني قال حدثنا يعقوب بن الوليد المدني قال عن ابن أبي ذئب عن المقبوري عن أبي هريرة قال رواه الجلد والكرامة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشيطان حساس شديد الحس والإدراك بشون زياد قولها وإنخاف حرامي لحاظ يلحظ بلسانه سكر كريم حساس شديد الحس والإدراك لحاظ مانا يلحظ بلسانه سكر के लक़द मना सकून की बजवा फहदरु हुना देवताते फखरु नफ्सुनु मन बात और की यदि वला की हमले कोई दवर वाली और से ते योशी पराय मन इला नफ्सु बोले शैतान राजी और इबादत जे बदलता हुई तो कमा पूरी जिंदा ग्रोथ उगरे तो बीमारी बदल की पैदाशी या शैतान हलाले के देशपा के खुले रहे और बीमारी बदल की पैदाशी अगर ना खुले पे हुई अगर नजस खुले पे हुई तो खुले पे खुले रहे उसे वो दिला भैया उसे या कमा पुलिस के जख्मी अभी तलाव नो कैंसर और दारू बीमारी रहता पैदा किएगी बोले ना मारा पता कदा का हदीस से वाले मालूम तो आधा सा हदीस गरीब من هذا الوجه ذكر में वजना गरीब थे दगा रावी अबू हुरैरा पे मुतफरद थे وقال روى من حديث سعيد بن ابي سعيد عن ابي هريره اشاره الى ان مشهور عن النبي صلى الله عليه وسلم وبه قال حدثنا محمد بن اسحاق ابو بكر البغدادي قال حدثنا محمد بن جعفر المدائني وقال حدثنا منصور بن ابي الاسود عن الاعمش بن سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من بات في يده غم فاصابه شيء من الشياطين يا بعض شيء يوشي دجانا الخبائثنا خبائث الدنيا فلا يلومن الا نفسه هذا حديث حسن غريب وجميل عنانه من حديث الاعمش الا من هذا الوجه يقف ولا بالمتفرد المحكم ذروي ايمانا خبائث تبقوا فيك ودليل من التراياسو ويحرم عليهم الخبائث اكلات شرب الاستعمال نجيكم لكن نجاسات كل ما خبيث شو لك وقت ما دليل التراياسو بس بقول